السلام عليكم ورحمة الله طلابنا الأعزاء. اليوم إن شاء الله عندنا part 3 من oral mucous membrane non-keratinized areas and specialized mucosa. هاي الكونتنتس lecture راح نبدي بيها إن شاء الله مع lining mucosa. lining mucosa أول شيء location، فيها مكان نعتبرها هذه هي lining أو non-keratinized mucosa. كل الأماكن موجودة بالأورال كافيتي except الماستيكاتري ميوكوزا، يعني except الجنجفة والهارت بلت. زين، وبالإضافة إلى الإكسبشن الآخر اللي هو السبيشالايزد ميوكوزا اللي هو الدورزال سيرفيس أوف ذا تانج، يعني ما تبقى lining of soft pellet, lining of buccal mucosa, lining of cheek, lip, floor of the mouth, والventral surface of the tongue كلها تعتبر من ضمن lining mucosa. اوكي، تنقسم lining mucosa الى zones، الى مناطق مختلفة. هاي الزونز هي ثلاثة. الاول هو الريفلكتري ميوكوزا. ريفلكتري يعني ممكن انه يصير له ريفلكشن، يصير movable أو movably attached to the underlying structures. الممبرين فيكسيشن يكون movably attached. هذا وين نشوفه؟ هذا نشوفه بالفستيبيول، وهو يسمح لنا بالحركة لللب والتشيك، السبلينجوال ميوكوزا أو سبلينجوال سلكس. هذا أيضا يكون من الريفلكتري ميوكوزا، وبالتالي يسمح لنا بالحركة بالنسبة لللب والتشيك والتانك. اكو عندنا ميوكوزا الاخرى اللي هي تكون نون ريفلكتري ميوكوزا، موجودة باللايننج بالبكال ميوكوزا، موجودة باللب تشيك وال ventral surface of the tongue، وتكون fixed to the fascia of the muscles, but it is highly elastic. يعني هي fixed ولكن بيها elasticity، بيها مرونة معينة. واكو عندنا الميكوزا اوف ذا سوفت بلت. هذه السوفت بلت، الميكوزا اوف ذا سوفت بلت هذه تكون هي ميديوم ما بين الريفلكتري والنون ريفلكتري ميوكوزا. جيد. الآن نتكلم عن وحدة منطقة. أولا lip and cheek. طبعا أنا شوي غيرت بالموضوع التكست بوك حتى تكون الأمور أوضح لكم. إنه عزلنا الميوكوزا كلها شنو، واللامنا بروبيليا شنو بيها خصائص، والسب ميوكوزا والممبرين فيكسيشن، الكل وحدة من المناطق هذه. زين، epithelium of the lip and cheek. epithelium هو بكل الأورال كافيتي هو certified squamous non-keratinized mucosa بالنسبة لل non-keratinized أو lining mucosa. لامنا بروبيليا هنا يكون هي dense connective tissue has short irregular papilla. be short irregular. lip and cheek بها short irregular. okay. Submucous layer connects the lamina propria to the thin fascia of the muscle, consists of strands of vesicle collagen fibers. طبعا there is loose connective tissue containing fat. واكو عندنا small mixed salivary glands between these strands. يعني شنو mixed salivary glands؟ احنا بعدنا ما اخذنا موضوع salivary glands. salivary glands اكو بيها نوع يسمى سيرس، واكو عندنا نوع يسمى ميوكس. ميوكس ينطينا يعني افرازات مخاطيه، السيرس ينطينا افرازات تكون ووتري، يعني نسبه المي بها عاليه ووتري. فالميكس هي نفس بيه خلايا تفرز سيرس وبيه خلايا تفرز ميوكس. اوكي.
بعد اكو عندنا فد بوينت مهمه هنا ايضا بالسب ميوكوزا، اكو عندي فد منطقه من ضمن الاورال مانيفستيشن يسموها 4 ديز سبوتس. هاي 4 ديز سبوتس هي عباره عن الريفلكشن او الانسايد ريفلكشن او lateral to the corner of the mouth position مالتها للسيبيشيوس جلاندز. السيبيشيوس جلاندز موجوده على السكين او الكوزن from outside، فممكن نشوف اكو عندنا انها ريفلكشن صايره باللاترال to the corner of the mouth، يعني بالبكال سايد. نشوف اكو عندنا فد يلو سبوتس لونها اصفر تسمى 4 دي سبوتس. بعض الاطباء بالاخص ببدايه ايامهم يعتبروها فد شيء فد اورال مانيفستيشن ديزيز معين او كذا، بعدين يعني mistakenly they believe this is a disease or maybe a virus infection, but it's only sebaceous glands. So for this spot. Okay. Membrane fixation. Membrane fixation. هنا راح يصير عندنا limit mobility of the mucous membrane, holding it to the musculature and prevent it from its elevation into folds. هذا شيء يفيدني انه ما يصير عندي تشيك بايت. يعني انتم منتبهين يمكن في بعض الاحيان الواحد ممكن يصير عنده بس خلينا نجيد انه اقدر اسجل لو لا. اوكي ده يسجل تمام. في بعض الاحيان تعض على جوعان وفد لقمه سريعه تجيك تعض على خدك او على الشفه او كذا، هذا يسبب انجري الاريا. طبعا لانه هي فيكست هاي الميوكوزا، فتجنبنا هذه التشيك بايت الا بنسبه قليله ممكن تعرف عندك كل فتره بين فتره وفتره، وهذه سببها الديفيشن ممكن يصير بالماء بالاورال كافيتي او بالجو اللور جو، يخلينا نعبر ويصير عندنا هذا التشيك بايت. زين، هذا الصوره هيستولوجيكال سكشن نشوف بها الميوكوزا. هنا الميوكوزا طبعا نشوف اول خطوه انه نشوف الابيثيليال تيشو. الابيثيليال تيشو يتكون من 3 layers. قلنا اكو عندنا basal intermediate والsuperficial layer. ماكو عندي هنا stratum corneum، ماكو عندي layer of keratinization اللي هي non keratinized epithelium. هاي واحد. ثانيا ماكو عندي epithelial ridge طويلة ومتعددة، عندي نبي هاي وعندنا صغيرة كبيرة قصيرة وقليلة. لامنا بروبيريا. لامنا بروبيريا تتكون من 2 parts اللي هن البابيلاري لاير. شوف البابيلاري لاير مكانها صغير، بس هاي البابيلاري لاير. وعندنا الريتيكولار لاير تكون هي اوسع واكبر. سب ميوكوزا. سب ميوكوزا يحتوي على السليفري جلاندز اللي هي هاي السليفري جلاندز، وتحتوي على الميجر بلاد فيزلز اللي هي هاي بلاد فيزلز. وهذا هو اللوز كونكتيف تيشو اللي موجود ويغذينا بالنيوتريشن ويوفر اتاتشمنت ما بين الاورال ميوكس ممبرين والاندرلاينج فيشيا اوف ذا مسلز. اوكي، الموضوع الاخر اللي هو الفيستيبولار فورنكس، يعني الفيستيبيول والالفيولار ميوكوزا. طبعا احنا قلنا الفيستيبيول هي ريفلكتوري والالفيولار ميوكوزا هي fixed, but they have the same properties. Epithelium was stratified squamous non-keratinized epithelium. lamina propria طبعا ماكو عندي no papillary layer at all، يعني ماكو papilla، ماكو epithelial ridges، فشي بسيط ربما في بعض الأمراض. Submucosa. The alveolar mucosa is thin, loosely attached to the periosteum by a well-defined submucous layer of loose connective tissue, and it may contain small mixed glands. أيضا تحتوي على الميكست salivary glands. mixed يعني تحتوي على السيرس وعلى ميوكس. ولا تخافون إن شاء الله راح جايين على موضوع السليفري جلاندز وهنتكلم عنه بالتفصيل. membrane fixation اللي هو يكون loosely attached
to the underlying structures بالنسبة للvestibular fornix، وطبعا firmly attached بالنسبة أو tightly attached بالنسبة للalveolar mucosa. زين. شوفوا هنا نشوف الحد الفاصل ما بين الكيراتينايزد and pink color of gingiva، وبعد أن نعبر الميوكوجنجيفال لاين اللي هو هذا الميوكوجنجيفال لاين، هاي جنجيفا منا الالفيولار ميوكوزا. الالفيولار ميوكوزا اللي تكون هي ريد و non keratinized tissue. but الالفيولار ميوكوزا تختلف عن الفيستيبولار فورنكس. الالفيولار ميوكوزا راح تكون firmly attached to the periosteum of the alveolar crest and to the teeth. عفوا to the alveolar bone. اوكي. عفوا شنو attached loosely to the periosteum. loosely to the periosteum. بس عموما الأوربيكتال ميوكوزا هي attached and reflectory mucosa. اوكي. the median، اكو عندنا median واكو عندنا lateral labial frenum اللي هن او فرينيولا، نفس الفرينوم، ماخذيها بالصناعة اكيد وبالكومبليت دنتشر. folds هي شنو؟ عبارة عن folds of a mucous membrane containing loose connective tissue. ماكو عندي بيها no muscle fibers are found in these folds، يعني ما بيها muscles. واكو بعض الناس اكو عندهم high frenum attachment، بالاخص بالميديال او الميديان فرينم اتاتشمنت، بالجامي سمايل بيشنتس اللي عندهم جامي سمايل اسنانهم تطلع واللثه تطلع وياها، واللي عندهم لارج دياستما، فتحه بين الاسنان الاماميه، دول نحتاج انه نسوي لهم عمليه نسميها فرينكتومي، اللي هو نقص بها هذا الفولدز اوف ميوكس ممبرين او ما يسمى بفرينم، ونقلل من الطول مالتها حتى نحرر اللثه اكثر، العفو الابر ليب، وننطيها مساحة تنزل براحة. هاي واحد. ثانيا اكو عندنا لينجوال فرينم. لينجوال فرينم ايضا هي فولز من الميوكس ممبرين، وبعض الاحيان تسوي لنا مشكلة يسموها تانج تاي. تانج تاي هو اللسان مربوط مع الفلور اوف ذا ماوث، يمنع الحركة، يسوي ليميتيشن بالحركة، وبالتالي نضطر انه نسوي عملية ونقص هذه اللينجوال فرينم ونخيط المكان حتى يتحرر اللسان ويتحرك براحته. زين. هنا نشوف انه ماكو عندي بابيلاري لاير واضحه، ولا عندي epithelial ridge واضحه. اكو عندي هذا epithelial tissue وهذا جوا هو connective tissue. زين. floor of the mouth. floor of the mouth epithelium نفس stratified sequoia مثلا characterized epithelium. هنا عندنا لامينا بروبريا بها papillary layer short papilla. submucosa contain adipose tissue، واكو عندنا sublingual glands تكون قريبه من الاريا ايضا، اللي هي salivary major salivary glands. membrane fixation loosely attached، لانه هذا movable، يسمحنا بالmovement بالنسبه للtongue movably attached. اوكي. وهاي صوره لهاي الشورت بابيلا، تكون شورت هاي البابيلا. now we have the inferior surface of the tongue، ventral surface or inferior surface of the tongue. epithelium أيضا هي تكون stratified squamous، lamina propria، papillar short. submucosa cannot be identified as a separated layer، من دمج ويا lamina propria لأنه very little space. membrane fixation tightly bind to the muscles of the tongue. هاي الصورة histological section نشوف بها الابيثيليال tissue، short papillary layer، مسافة بين السبميوكوزا بين اللامينا بروبيريا والسبميوكوزا كلها قليلة، لأن هاي المسلز اوف ذا تانك، هاي الجو هنا مسلز اوف ذا تانك، هذه هي عبارة عن مسلز، هاي المسل فايبرز، وهاي هي الكونكتيف تيشو فقط.
وهذا لازم ينقسم الى قسمين اللي هو reticular layer lamina propria بالاضافه الى sub mucosa، وبالتالي ممكن نسوي identification ونفصل منطقه عن منطقه. ما عندي major blood supply بهاي الاريا. زين soft palate. soft palate قلنا هي الزون الثالثه اللي هي تكون between reflectory and non-reflectory mucosa. الكيراتينايزيشن اللي هو stratified squamous non-keratinized lamina propria shorts. It shows a distinct layer of elastic fiber separated from the submucosa. Submucous layer relatively loose and contain an almost continuous layer of mucus glands. mucus هنا الجلاندز اللي تفرز لنا شنو mucus مو serous ولا mixed mucus glands. It's also contain taste buds. تحتوي على taste buds، يعني ممكن نشعر بالتذوق وين بالسوفت باليت. هسه نرجع للموضوع ونشوفه بعدين شنو. membrane fixation tightly binds the underlying tissues. هذه هي السوفت باليت، هذه الصورة إليها ونشوف. هذا عندنا epithelial tissue، هذا الابثيريال tissue، وهذه هي ال connective tissue underlie جوا هذا الاديبوس tissue. صورة أخرى أيضا نشوف بها هذه epithelial tissue، وهذا تكون lamina propria والsubmucosa. dento gingival junction، هذا المكان اللي هو ما أخذنا احنا باللفة، وأخذنا الفري جنجفة وأخذنا الاتاشت جنجفة، و تكلمنا على السلكس وعلى السبيس اللي يصير. هذا السبيس الموجود ما بين التوث. طبعا هذا هنا انامل، وهذا هو يسموه جنجايفال سلكس. هذا جنجايفال سلكس، وتحت هنا راح يكون عندنا الجنكشنال ابيثيليوم يمتد لحد الكريست اوف الفيلر بون. زين. وهذا سميناه فري جنجايفال جروف نتذكره. A junction between epithelial tissue and enamel. It's the principal seal between the oral cavity and the underlying tissue. Depth of sulcus هو 0.5 mm to 3 mm. إذا جاوزنا هذا الليفل، جاوزنا 3 mm، راح نعتبره periodontal pocket، يعني pathological condition. Okay. Bottom of the sulcus. البوتوم اوف sulcus يبدي dental eruption على الانامل tissue، بعدين شوي شوي يزحف ويوصل إلى حد السمنتم. بس نشوف صورة إنه شلون العمر ينتهي. gingival sulcus، هذا السلكس يحتوي على فلويد. هذا الفلويد يسموه gingival crevicular fluid. gingival crevicular fluid contains فالتشو اللي هو نفس عفوا فلويد، نفس الفلويد الموجود بالبلازما، يحتوي على بروتينز، على ايونز، يحتوي على سلايفا، يحتوي على desquamated cells يعني خلايا متقشرة. desquamated cells من الجنجايفال سلكس. يحتوي على defense mechanism by cell mediated immunity، يحتوي على immune cells، polymorphonuclear cells و different immune أو inflammatory cells، بالإضافة إلى وجود البكتيريا والبكتيريال توكسينز، لأنه هنا عملية دائما أكو عندنا عملية انفلاميشن بالاريا، حرب مستمرة ما بين التشو وما بين البكتيريا الموجودة تحاول تهاجم. فبس شوية تقل الاميونيتي مالتنا راح يصير عندنا التهاب ويبدأ عندنا جنجيفايتس، التهاب الجنجفة بهاي المنطقة. اوكي، هاي صورة شوية أكبر وأوضح خلينا نقول، وهي نفسها كبرت. نشوف بيها الجنجيفال سلكس. هسه نتكلم عن شنو الجنجيفال اللايننج اوف الجنجيفال سلكس. احنا حكينا عن الجنجفة. الجنجفة قلنا هي هذه منا لهنا جنجفة، واحنا ممتدين بهذا الاتجاه، يعني منا لهنا. هذه كيراتينايزد، جواها الفيلر ميوكوزا هي نان كيراتينايزد، يعني هنا حدنا
زين منا من فوق هذا الحد مالتنا الجنجيفال سالكاس او السيليكولار ابيثيليوم، هذه هي نون كيراتينايز ابيثيليوم، نون كيراتينايز. حالها حال البكال ميكوز. طبعا يصير بها سكوميشن وبها ريت اوف هيلينج او تيرن اوفر كلش عالي بهاي المنطقه، لانه قلنا يصير عندنا دائما فلاشينج اوت، يصير عندنا شنو طبعا مايجريشن للسيلز وال الماتيريالز كلها هي between the epithelial cells، تعبر between the epithelial cells، يعني ماكو فتحة بين الخلايا تعبر هاي السيلز وحتى الماتيريالز. زين الدنتو جنجيفال جنكشن من يبدي؟ السكيور ابيثيليوم هو بعد اكو سبيس ما بين التوث ما بين الجنجيفال سيلكس، اكو عندي سبيس ما بين التوث والجاس، سبيس هذا السبيس اللي هو الجنجيفال سيلكس ما بين التوث ما بين الانامل ما بين الجنجيفال، يلتقون بهاي النقطة، من هاي النقطة لحد هاي النقطة، هذا يسموه جنكشنال ابيثيليوم، هذا هو الكونكشن، هذا هو الابيثيليال اتاتشمنت. شلون صاير الابيثيليال اتاتشمنت؟ هسه نشوف. هذا الجنكشنال ابيثيليوم اللي يبدي من الفلور اوف ذا سيلكس الابيثيليوم لحد مسافة معينة، واللي بعده راح يكون عندنا periodontal ligament، راح يتكون من stratified squamous non-keratinized epithelium، يتكون من 3 to 4 layers apically، يوصل إلى 15 إلى 30 layer coronally، يعني من كراون 30 layer تقريبا، وهناك عندنا 3 4 layer. زين undergo cell division and turnover rapidly، لانه عندنا منطقه قلنا يصير بها destruction بسبب الانفلاميشن، يحتاج انه يصير عندنا turn over سريع وتتكون خلايا جديده. زين the most superficial layer provide an actual attachment of gingiva to tooth surface enamel or sometimes cementum by means of structural complex يتكون يسموه epithelial attachment. هذا ال structural complex من ايش متكون؟ متكون من basement membrane او basal lamina formed and maintained by the flattened superficial cells that adheres to the tooth surface, to which the cells are attached by hemidesmosome. hemidesmosome ماخذين بالكورس الأول بمحاضرة الأولى، هي by mean of the cellular attachment، وقلنا two hemidesmosomes راح يكون لنا desmosome. Okay. This basal lamina is unique because bind to calcified structure rather than to the connective tissue. يعني الاتاشمنت مالتنا اذا نرجع للصورة هنا اكو عندي basement membrane من جهة الانامل او السمنتم، وهذا attached على الانامل او السمنتم، واكو عندي basement membrane طبيعي اساسا موجود وين؟ ما بين الابيثيليال تيشو والكونكتيف تيشو. وهنا أنا أكو عندي multiple layers تبدي من 3 إلى 4 layers apically، توصل إلى حوالي 15 إلى 30 layer coronally، هذا يسمى junctional epithelium اللي هو part من ال reduced enamel epithelium، راح ناخذها إن شاء الله بالتول development، اللي هي اساسا جزء من تكوين التوث، بارت من السيلز المسؤولة عن تكوين التوث نفسه، تبقى وتسوي لي هذا الجنكشنال ابيثيليوم، وهو راح يوفر الاتاشمنت. للعلم هذا الجنكشنال ابيثيليوم هو من اهم الامور اللي تميز الاسنان الناتشرال عن الزراعة مثلا، انه بالزراعة ماكو عندي ابيثيليوم اتاشمنت بهالطريقة، ماكو عندي تشو يلزق عليه السيلز مثل ما تلزق السيلز على الناتشرال توث، يعني بنخلي الزرعة لازم اكو عندنا فتحة، اكو عندنا سووا نوع من ال textured metals حتى شوية يحصلون attachment او على الاقل ميكانيكال etching او يسمى بالاسيد او ماشيند etching للسيرفس مال الامبلانت، حتى نحصل هذا الاتاتشمنت ما بين التشو وما بين الزرع، وماكو
حقيقة ماكو هذا الاتاشمنت، او خلينا نقول احنا صار عندنا very weak attachment، مو مثل ما موجود بالجنكشن ابيثيليوم اللي يعتبر يعني قوي جدا. هاي صور اخرى توضيحية لنفس السيليكولار ابيثيليوم. هذا نشوف منه عندنا النون كيراتينايز اللي السيليكولار ابيثيليوم، وهذا هو الجنكشنال ابيثيليوم. اما البوزيشن للجنجايفال سيركلز اثناء الاربشن قلنا يبدي عندنا وين يصير؟ يبدي يصير عندنا على الانامول، ولكن ويا العمر ويا الايج يبدي ينزل هذا الاتاتشمنت، لانه التوث حقيقة هو باقي موقعه، بس اللثة اللي تاخذ موقعها الطبيعي تنزل. واذا صار عندي موقعها اللي هو ما يكون طبعا بالسيرفايكال بارت، لازم يكون على السمنتم، لانه الانامل هو سموث سيرفيس، بالتالي اي انفكشن تخليه انه يندفع. السمنتم رف سيرفيس، وتدخل فيه يصير به انسيرشن الفايبرز. نتذكر الشاربيز فايبرز الموجوده امبيدد بارت من اي فايبرز ضمن الكالسيفايد تشو تسمى شاربيز فايبرز. ممكن يصير به امبيدنج فايبرز والفيبرلز، وبالتالي ممكن انه البيزل لامينا يصير بها اتاتشمنت على السمنتم اكثر من الانامل سيرفيس. ومنطقه السمنتو انامل جانكشن دائما تكون ضعيفة، فيسحب عليها بصورة سريعة الاتاشمنت. وهذا يخلينا نشوف انه الاسنان دائما عند الاطفال نشوفها حتى اذا صار بها eruption او صار eruption خلال فترة معينة، نشوف كأنه ماكو عندنا short clinical crowns. ومع العمر من يوصل عمر عشرينات 25 24 راح نلقى عندنا very much longer clinical crowns. وطبعا كل ما الإنسان يكبر كل ما يزداد عندنا حجم الأسنان، لأنه يزداد عندنا الجنجايفال ريسيجن تسمى. Okay, now we have the specialized mucosa or lingual mucosa. هذه specialized أو dorsal surface of the tongue راح نتكلم عنها part 2. حتى لا يصير ثقيل الفيديو خليه نحول على part 2. Okay.